طبعا اليوم حسان ناوي غير نية. طبعا اليوم اريد اجمع فيتامين فاء. اريد تمتلس فيتامينات، ها؟ فيتامينات فول عجيب. العب. فيتامين فاء. هسه تعرفون شنو فيتامين فاء. ما لازم، تعال اوريك. يلا، هذه سيد ولوي، السلام عليكم، شلونك سيد؟ شلونكم؟ جاي تجمع فيتامينات. فيتامين شنو؟ فيتامين فاء عندك؟ فيتامين فاء؟ إي. شلونك؟ السلام عليكم. فيتامين فاء هذا ما يا عنده فيتامين فاء حسان سيد. طبعا الحساني اللوس. حسان يريد يجمع فلوس، خوش حكي؟ إيه. فاحنا مجبورين كاصدقائها. هسه قد مجمع؟ شنو مجمع جديد؟ ولا ربع والله ما ها؟ ولا ربع ما في. ما عندك اي فيتامين؟ ما في. اي فيتامين؟ فيتامين. ما في. اي فيتامين مرغوب. بسرعة على الجماعة. سيد بابا، كل واحد بحال ارقام كلها، اي رقم يعجبك خلينا، كل ما يخلينا فيتامين شوي. خلينا فيتامين. ما عندي فيتامين، انا ما عندي فيتامين. انا تعال حساني. هسه عندك. هاي انا اقوى رقم الك. اخ. شوف، الفيتامين هو هرمون السعادة. هاي اقوى رقم. وخريجي ترى زين. ولك انت متى نجمعهن؟ ما في. بابا حاول تكمل هاي الارقام يصير عندك مليون. انا ما في فيتامين. هذا يصير هنا فيتامين، يصير هنا فيتامين. هاي انا قد التحدي، كانت تكذب علي ما اعطيك. لا سيد، هو يريد فيتامين. سيد على كيفك، هو خذ فيتامين واسكت. هسه هاي وحده اثنين. هاي روح. لا. روح. لا، فال خير ان شاء الله. راحت. هاي اول فيتامين. 50. 50. طيب. هاي راحت 50,000. هاي من سيد ولا؟ هاي من السيد، اول فيتامين. بعد. هذا الفيتامين سوى رجيم. جيب، خليني اصرف لك عمي، خلينا 20. صرف. 22، 22، هاك صرفها لك. والله حرجني حرجي. 23. واح كان جمع المليون. هاي خلص. حط ال 20. حط ال 20. لا والله حطيت والله. طبت طبت. يلا ايش حط ال 20؟ ها في ال 20 حزام ها. ضاع. بس انا اقول لك شغله حميد، انت عود هاي شغله جديدة حساني جاي حميد، انت عود هاي شغله جديدة حساني جاي وهاي خذ شنو سويت لي انت؟ انا عندي وقت. هاي خلاها شابهه ومو انا حبيتها. قال لك ايش مكتوب؟ نريد نعيش. هاي ام ايش قد؟ اقرا اقرا. هاي ام 5 ملايين نريد نعيش. هاي ام 5 ملايين. 75 50 50. قاعد تحسب ورانا، هاي الثانية. خبوري عاشت ايدك والله العظيم. سيد بس تدري انت هاي شغله كلش حلوة احسن من السلف. طبعا القران الكريم. هو انا هسه خضر اجالي قال لي اقول لك احنا من الدخل يوميا اذب لي 100 25 50 شلون السلفه ونجمع، جمعنا خمسة وهسه هاي جاي يجمع الثانية. هاي ما تحس بيها الا متروسه. هسه حزان عنده وحده، سيد ولا عنده وحده، انا ما اريد اعيش، اريد وحده والله، اريد نفس ما نريد نعيش. هو اكو ام ال 500 يمكن. اي 500 ومليون. واكو 5 ملايين. حلو. فانت هاي اللي تريدها. انا اريد ام 5 ملايين بدي اعيش. راح اطلع لك البيج. إيه. اوكي اطلب. سيد. رخيصة رخيصة، واصلتك الباب البيت ب 15 دينار. توصل مجاني. مجاني. حلو. تريد تعيش؟ والله اريد اعيش. سيد هاي سواها على الاقل شوية، كل ما يعني عسى ما اكملها بشهرين مو ولا شهر. خليني اشرح لك شغله. إيه. احمد هاي تدري شنو؟ إيه. هسه انا الحمد لله والشكر ما احتاج من شيء، بس يصير عندك اصرار وعزيمة وتحدي صحيح. بينك وبين حالك. تحدي صحيح. بينك وبين حالك. اليوم خلينا نشخط ال 30، إيه. اليوم خلينا نشخط ال 20، اليوم صحيح. خلينا نشخط ال 10، فلهذا السبب تجمع وما تحس الا خلصا صار عندك مليون. هسه حساني باوع حساني انت مجرد اليوم اول يوم. إيه. 1 2 3 70 75 تقريبا. هاي 75. مو بس هاي تروح تكسر هذا البيت. طبعا شوفكم شو اخباركم. طبعا هواي جتنا رسالة على البيج، طبعا البيج لقينا البيج مالته وحصلناه وطلع عرف وتفاهمنا وياه كل التفاصيل مش صح. شوفوا اصدقائي نفس ما احنا اخذناها هاي ب 15,000 هسه. بهذا ال page. وحق الحسين والقران الكريم انا مشتريها ب 15. والله العلي العظيم تاخذها ب 15,000 وتوصيل مجاني. شوفوا الشغلة الزينة نجيبها لكم، هسه هي يمنا بقرباننا. ايوه. بس هاي تفيدكم. هذا شيء يفيدكم، خلي عندك اصرار وعزيمة. هسه هاي بعد من 500,000، يعني خاف هذا تضايقك، هاي تضايقك، اكو من 500. فنصيحه يعني تجمعوا، حرامات والله، يعني يسوي لك واهس. اللوس اللوس. انت ما تجمع بيه ربع ربع كده. مو شرط، مو شرط، في ناس خليك كده وعيش.